طريقة البلوبيف البيتي أحلى بكتير من المصانع. لو جربتوه مش هتاكلوا المعلب تاني، بجد النتيجة هتبهركم. ما تنسوش تعملوا لايك، سبسكرايب، فعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. أول حاجة معايا نص كيلو من اللحمة المفرومة، ممكن تعمليه بربع كيلو عادي. هحط عليه كوباية من المية المغلية بالظبط زي ما انتوا شايفين كده، وهبدأ أزود عليه الحاجات اللي هتطعمهولي، اللي هي عبارة عن بصلتين صغيرين أو بصلة متوسطة، ملح وفلفل أسمر، ورق لورا، وعندك لو عندك شوية حبهان تمام هيبقوا حلوين أوي. في طبق على جنب هحط معلقتين كبار من الجيلاتين الحيواني الحلال، هحط عليه ربع كوباية من المية المغلية، وببدأ ان انا ادوبه بالمنظر ده لغاية لما يدوب معايا، وبركنه على جنب لغاية لما اللحمة تتشرب كل المية بتاعتها. علشان بعد كده نبدأ الخطوة اللي بعد كده، اللي هو هنحطه في الكبة ونبدأ نضيف بقية الإضافات اللي أنا هوريها لكم دلوقتي أنا اللحمة استوت معايا وشربت كل المية، حطيتها في الكبة مع البصلة وبقية الحاجات، بس طلعت منها ورق اللورا بس، وضفت عليها الجيلاتين، وحطيت لون جل، وفي الوان تانية، بس اهم حاجة تكون صلاحيتها كويسة ونوع كويس عشان ما يتعبكمش. ضربتها ضرب خاشن، ما تضربهاش جامد، وبدأت اصبها في علبة معايا، اي علبة من علب التلاجة زي ما انتوا شايفين كده. بعد ساعة او ساعتين بالظبط بتبدأي تطلعيها، بتبقى بالجمال اللي انتوا شايفينه ده. القطعة اللي جواها دي عبارة عن قطعة من الفلفل الأسمر وشوية من اللحمة، أنا ضفتهم تاني بعد ما ضربتها، عشان كده بتلاقي اللون اتغير. ما تنسوش تتابعوني على قناتي علشان يوصلكم كل جديد.